السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى السنة الأولى بكالوريا. دونك chers élèves، dans cette vidéo غادي نشوفو واحد لا فونكسيون اللي تتكتب سو سيت فورم بصفة عامة كوم سا: اف ل اكس ايكال اكس بلس ا. هادي عندنا في الكور، عارفين كيفاش نديرو لها طابلو فارياسيون ديالها، وعندنا كيفاش نديرو ليها الريبريزونطاسيون بالنسبه لاكور. غنعرفو كيفاش نديرو الريبريزونطاسيون ديال لاكور. تري بيان. دونك هنا في هاد الحال بصفه عامه راه سي ان نومبر ريال، يقدر يكون بوزيتيف ويقدر يكون نيجاتيف. يعني ممكن تلقى هنا اكس بلس 3، ممكن تلقى اكس مثلا موان 3، اكس موان 5، اكس بلس 7 اكسيتيرا. فوالا. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ ناخدو هاد ليكزارسيس نجاوبو عليه. عندنا واحد ليكزومبل هاد الفونكسيون هو هذا، هنا راه تساوي واحد. السؤال الاول قال لي ديتيرميني دي اف. دونك بالنسبه لدي اف اللي تري سامبل، غنجي نكتب دي اف ونجي نكتب اكس ابارتيان ا تيل كو كوا ان اكس بلس ا خصها تكون بوزيتيف. نجي نكتب اكس ابارتيان ا تيل كو ان الجهه الاخرى دونك تولي اكس سيبيريور على موان 1. دونك دي اف سي كوا؟ دي اف راه هي الانترفال موان 1 بلس انفيني. Et c'est terminé pour le domaine de définition. D'accord. علاش موان 1 بلس انفيني؟ لان دي في هاد الحاله غادي يكون هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون راه هي موان 1 بلس انفيني. كيسيون دو طابلو دو فارياسيون دو اف. داكوغ. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون الله يرضي عليكم ديال اف، هنا ما تحتاج انك تمشي دير تقلب على لي فارياسيون ديال اف. لي فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون بصفه عامه اللي تكتب على هاد الشكل تتكون ديما كرواسونت، ولكن تكون كوم سا: غاسين اكس بلس شي عدد ولا اكس موان شي عدد. دونك هاد لا فونكسيون راه تتكتب على هاد لا فورم. دونك طابلو دو فارياسيون نجي نديرو ديريكتومون، نجي نرسمو اكس لانو هادشي عندنا في الكور. داكوغ. هنا اف ل اكس، هنا ندير دومين دو ديفينيسيون اللي هو موان 1 بلس انفيني. ها هي موان 1، ها هي بلس انفيني. ديما هاد لي فونكسيون اللي تيكونو على هاد الشكل غاسين اكس بلس شي عدد ولا اكس موان شي عدد ديما تتكون كرواسونت كوم سا. هنا تنحسب، نقدر نحسب ليماج ديال موان 1، ليماج ديال موان 1 هي 0. فوالا سالي طابلو دو فارياسيون كوم سا، ما تنضيعش في الوقت. يعني بحال هنا طابلو دو فارياسيون اف بلا ما نمشي ندير هادوك هداك لو طو دو فارياسيون، ما نحتاج ندير لو طو دو فارياسيون هنايا ديريكتومون تنجاوب بهاد الشكل هذا، لانو هادشي عندنا في الكور. غادي نمشي للتخوازيام كيسيون. قال لي اون تراس سي اف. دونك نمشي ندير واحد الروبير. انا هاد الروبير ديجا رسمتو. دونك شنو غادي نجي ندير هنايا؟ فوالا ها الروبير ديما واحد غادي نعقلو يلاه عليكم فين ما تكون شي فونكسيون بصفه عامه كوم سا، لاكور ديالها غادي يكون على هاد الشكل. الا كانت هاد ا بوزيتيف، يعني مثلا الا كانت ا بوزيتيف، لاكور غادي يكون غادي نطلق من شي نقطه هنايا سور هاد لاكس زيزابسيس، مثلا شي بوان هنا وغادي يمشي بهاد الشكل هذا، ولا يقدر ينطلق منو يمشي بهاد الشكل هذا، اولا هنا يمشي بهاد الشكل هذا متى تكون ا بوزيتيف. اما الا كانت ا نيجاتيف كيكون تينطلق من هاد البلايص هادو، من هنا. داكوغ. تري بيان. ولكن ديما لاكور تيكون تقريبا بهاد الشكل هذا. فوالا. دونك بالنسبه لهنايا هاد لا فونكسيون الدومين دو ديفينيسيون ديالها شنو هو؟ الدومين دو ديفينيسيون ديالها راه هو لقينا هو موان 1 بلس انفيني، ياك؟ دونك لاكور غادي ينطلق من موان 1. فين كاينه موان 1 عندها؟ ها هي موان 1. كنهضر على لاكس زيزابسيس عند موان 1. دونك هو غادي يمشي كوم سا من هنا وغادي يمشي بهاد الشكل هذا. غير هو مادام غادي يقطع لاكس ديزوردوني كاين واحد بوان دانترسيكسيون غادي تكون هي بوان 0 اف ل 0. هادي قاعده تنعرفوها. الا بغيت تعرف لاكور فين غادي يقطع لاكس ديزوردوني، سير حدد لي كوردوني هاد البوان. لابسي 0 اف ل 0. اف ل 0 الا حسبنا هنا هي غاسين 1 هي 1. دونك هاد لاكور غادي يدوز من 1. داكوغ. ندير كوم سا ونكمل. يمكن ليا ناخد مثلا دي فالور. هيا نديرها كوم سا. اكس هنا اف ل اكس، دونك قلنا 0 ليماج ديال لقينا هي 1.
و فوالا هنا اف ل اكس اف اكس اف ل اكس، دونك زيرو اف ل زيرو لقينا واحد. ثم نقدرو ناخدو مثلا تخوا اف ل تخوا، إلا حسبنا اف ل تخوا غادي تكون غاسين تخوا بليس ان هي غاسين كاتخ هي دو. ممكن تزيدو قاع شي بوان واحد اخرى، انا بارك عليه غير الجوج. دونك فوالا، وبالنسبة ل تخوا دو ها تخوا، دونك غتكون هنا. دونك لاكوب غادي يكون كومسا، كنكملو عليه بهاد الشكل هذا. داكوغ، يعني تنرسم لاكوب بسرعة منضيعش الوقت. ديما انا عارف لاكوب غادي يكون طالع بهاد الشكل هذا. النقطة اللي غادي او لابسيس اللي غادي ننطلق منه، والنقطة اللي غادي ننطلق منها هي واحد النقطة ديما تتكون سور لاكس دي زابسيس، و تيكون لابسيس ديالها هو هاد العدد اللي تيكون في الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ، تري بيان. و بيان دو فاسون جينيرال لوبوزي ديال هاد العدد، شنو لوبوزي ديال ان موان ان؟ دونك غتنطلقو من موان ان ولا كوب كيمشي بهاد الشكل هذا. و دايما نحدد لانترسيكسيون مع لاكس ديزوردوني بهاد الشكل هذا، لانه البروف بالنسبة لنهار الفرد راه كيشوف غير بحال هاد الامور هادي، كيشوف واش لاكوب قطع لينا لاكس ديزوردوني في هاد البوان ولا لا. اما لي بوان هنايا راه داكشي تيبقى غير تقريبي. كنجي نكتب على هادي سي اف و فوالا، دونك تيكون سي فيني بوغ هاد ليكزارسيس. Et merci infiniment chers élèves.